هلو يا جميلاتي، كيفكم؟ أخباركم؟ يا رب طيبين، إن شاء الله تكونوا دايما بأحسن صحة وعافية يا رب العالمين. كيف يا بنات استعداداتكم لرمضان وللعيد؟ إن شاء الله تكونوا مستعدين نفسيا وجسديا يا رب العالمين. الله يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ويكون رمضان خفيف لطيف يا رب. المهم يا بنات، اليوم صورت لكم جولات في محلين، اللي هن محل مارك أند سيف ومحل رامز. فإن شاء الله إنكم تستمتعوا بالفيديو، ولا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، وتشيروا الفيديو للناس اللي تعرفوها عشان تشجعوني إني أصور لكم أكثر وأكثر. وبس والله بنات، خلونا نبدأ الفيديو وإن شاء الله تستمتعوا فيه. وبسم الله نبدأ. أول محل لقيته اللي هو مارك أند سيف. الصراحة أكثر شي حبيته عندهم الصحون، ما شاء الله كانوا جميلات جدا. حبيت هذا الصحن، خذيت لي منه 2، حسيتهم لايقين على الدلال اللي خذيتهم، فكان صراحة كثير حلو. كنت هنا أصور لكم هذولي للعوائل حلوين، تقدروا تسووا فيهن اللقيمات، السمبوسة. هذا لونه كان جدا لطيف، صاير أحب هذه الدرجات كثير، الأخضر، الرصاصي، كثير صايرة أحب هذه الدرجات، التركوازي. هذول حلوين كبار، حلوين للعوائل، كثير حبيتهم بصراحة. حبيت هذه التمرية كثير كثير حلوة بنات، بس أنا طبعا اشتريت من مول مارت، ما له داعي إني أشتري واحدة ثانية، بس كثير حبيتها، شكلها جدا لطيف. هذه الفناجين بعد رمضانية حلوة بعد، لطيفة جدا، اللي تحب كذا النقوشات صراحة جدا جميلة. هنا كنت أخبركم عن هذا الطقم، يجي مع التمرية والفناجين، كثير صراحة حبيته بنات ما شاء الله. مع الستاند الخشب، الخشب كثير حلو، بس مثل ما خبرتكم إن أنا خلاص اشتريت تمرية، فما أريد إني أشتري واحدة ثانية وزاحم المطبخ على الفاضي. أنا كنت أوريكم باقي الصحون، كثير حابة ألوانهم، كثير حبيت هذا، حسيته لطيف. حبيت هذا الكوب بعد، حلو للكابتشينو بعد الفطور، بس خبرتكم أنا ما أحب شي كذا منقش، بس هو رمضاني. حبيت هذول الصحون وسعرهم بنات جدا مناسب. للي تفرزن في رمضان بنات، هالقسم راح ينفعكم كثير. عندهم العلب، كل أنواع العلب عندهم بصراحة، فراح ينفعكم. عندكم الأكواب والصحون وكل شيء، فراح ينفعكم لرمضان. أنا جيت قسم الفوانيس والزينة الرمضانية، ما جايبين صراحة تشكيلة كبيرة بنات، حسيتهم أشياء عادية. في محلات ما شاء الله تجيب أحلى من كذا والسعر مناسب أكثر، ما كثير حبيت، ما خذيت أبدا من عندهم زينة. بعدين الجولة الثانية اللي هي رامز. رامز كالعادة متميزين في الصحون، في البايركس، صحون الزجاج، في السعفيات، هذه الأشياء. أما الزينة الرمضانية ما حصلت أبدا، تخيلوا بنات عندهم تقريبا إني ما حصلت، بس يمكن فوانيس، وأنا فوانيس عندي، بس اشتريت واحد من مول مارت وما كثرت يعني زيادة، لأني اشتريت من مول مارت واحد، فما اشتريت صراحة، وعندي من قبل من السنة الماضية، فحرام إني أشتري كثير وأخليهم كذا على الفاضي. عاد أنا طبعي ما أحب أبدا الزحمة، يعني أشياء زحمة ومتراكمة عندي ما أحبها، فحرام. حبيت كثير الصحون البايركس، حبيت هذولي بس كانوا خفاف فما اشتريتهم، يجوا 3 مع بعض، لونهم حلو أبيض. بعد هذه الصينية كانت لطيفة، هذول حبيتهم بنات، صحون كبار يعني للكبسة للعيش كذا، كانوا حلوين بصراحة. وهذه الصواني مناسبة لرمضان، اللي يحب كذا الأشياء اللي فيها يعني نقوشات حلو. أنا حبيت هذه الخشبية، نقشتها خشبية فواكه حلو. بعد هذه الفخاريات كثير حبيتهم. هذول بنات يجيو بايركس صغار، صواني زجاج صغار كثير حبيتهم بنات للحلا البارد، اشتريت اللي منهم بما اني حاليا ملتزمة بدايت، فاريد انه هذه الصحون تكون صغيرة اللي للحلا. بعد هذا حبيته كثير فاشتريت منه. حتى ذولي بنات كثير حلوين للسمبوسة واللقيمات. صراحة عندهم أشياء كثير حلوة رامز، اللي تحب أشياء بسيطة وحلوة تجي عندهم، وأسعارها يعني في عندهم أشياء حلوة ومناسب سعرها، وفي عندهم أشياء يعني سعرها مرتفع. هذول بعد يجوا 4 مع بعض للتخزين، كثير حلوين بنات. اللي محتاجة أشياء للتخزين تجي عندهم. هذول للبن والعصاير كثير حبيتهم. نفس الشي صحون الشوربة حلوين كثير صراحة. حبيت هذول كيف cute للفواكه، اللي تحب هذه الأشياء تجي صراحة وتشوف عندهم أشياء حلوة. عندهم بعد اللي هن الترامس الدلال كثير حلوين. وبس والله بنات، هذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله إنكم استفدتوا منه وعجبكم الفيديو. ولا تنسوا ال like يا بنات، لأن ال like هو اللي يرفع الفيديوهات، فال like هو اللي يرفع نسبة المشاهدات، إنكم تطلعوا الفيديو وتخلوا أكثر ناس تشوف الفيديوهات. وإن شاء الله الفيديو اللي جاي راح أصور لكم مشترياتي اللي اشتريتها، فلا تنسوا إنكم تتابعوني، ولا تنسوا إنكم تشتركوا في قناتي. وبس والله بنات، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو.